أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست على الهامش. معاكم إسلام السمان. النهاردة هنتكلم عن مفهوم يمكن مش كل الناس واخداه بالجدية الكافية، لكن في الشركات الكبيرة هو خط فاصل بين إنك تاخد قرار شراء صح أو تخسر ملايين. الموضوع هو TCO و TVO. لو سألت أي حد إزاي بتختار المورد أو المنتج اللي هتشتريه، الرد غالبا هيكون بشوف السعر الأرخص، لكن الحقيقة السعر هو نص الصورة بس. أول حاجة TCO، تكلفة الملكية الكلية. مش مهم تدفع قد إيه وقت الشراء، بس المهم المنتج أو الخدمة هتكلفك كام على مدار دورة حياتها. مثال عملي، لو شركة هتشتري طابعات للمكاتب، مورد A بيبيع الطبعة ب$200 ومورد B ب$300. واضح إن إيه أرخص. لكن لو بصيت على TCO، صيانة A هتكلف $100 سنوياً، الحبر بيخلص بسرعة وسعره غالي، متوسط عمرها 3 سنين. أما B صيانتها $30 بس، استهلاك الحبر أقل، تعيش 5 سنين. لما تحسب TCO تكتشف إن B أوفر على المدى الطويل، وده اللي بيفرق المدير المالي الشاطر عن اللي بيحسبها بكم وهات. تاني حاجة TVO، Total Value of Ownership، وده مفهوم أحدث وأعمق. مش بس بندور على التكلفة الأقل، بندور كمان على القيمة الأكبر اللي المنتج أو المورد بيضيفها للبزنس. مثال، لو مورد جديد بيوفر لك تكنولوجيا تقلل وقت الإنتاج للنصف، حتى لو السعر أعلى من السوق، القيمة اللي بيضيفها في الإنتاجية والجودة والوقت أكبر من فرق التكلفة. يعني TCO بيجاوب المنتج هيكلفني كام على المدى الطويل، و TVO بيجاوب المنتج هيضيف لي إيه للقيمة والاستراتيجية بتاعتي. الخلاصة، مشتريات الذكية مش هي الأرخص، مشتريات الذكية هي اللي بتحسب TCO صح وبتشوف TVO بوعي. لأن دورك كمدير مالي أو مشتريات مش بس تقلل التكاليف، لكن كمان تزود قيمة الشركة. دي كانت حلقة النهاردة من بودكاست على الهامش، معاكم إسلام السمان. لو عجبتكم الحلقة شاركوها، واستنوني في موضوع جديد قريب.